بالنسبة لي كي بي دي طبعا اختصار الاسم اللاتيني للمرض. هو يعني انا ما بعتبروش مرض، انما هو مظهر من مظاهر المرتبطة بالسن وبتقدم العمر في فترة ومرحلة زمنية معينة من حياة الإنسان. والكي بي اختصار لكلمة كيراتوزيس بيلاريس، وده بيبقى نوع من زيادة الجلد أو التقرن للجلد حوالين الشعرة، حتى بيبقى اسمه بالعربي التقرن الشعري أو جلد الدجاجة. وجلد الدجاجة ده الترجمة الحرفية للاسم الإنجليزي بتاعه تشيكن سكين، ويمكن يتسمى كده عشان بيبقى مشابه إلى حد ما بجلد الدجاجة. ويمكن اللي سمى الموضوع ده هو كان بياكل دجاج، إنما طبعا لو كان بياكل بط وشاف الحالات الموجودة عندنا كان سماه جلد ذكر البط. المهم إن زي ما احنا شايفين هو بيطلع في أماكن مختلفة في الجسم. ممكن يطلع على أعلى الفخذ، ممكن يطلع على خلف الذراع، وممكن يطلع حتى على المؤخرة. بيطلع في أماكن كتيرة جدا في الجسم، والمفروض ان هو ينتهي بشكل طبيعي مع سن ال30. يعني آخر الكيراتوزيس بيلاريس أو جلد الدجاجة ده سن ال30. وأنا بعتقد إن الموضوع دوت ليه علاقة بالنشاط الحركي والهرمونات. الهرمونات ما بتبقاش كافية، لأن اللي بيحسن مظهر الجلد وبيدير مظهر الناعم هو هرمون الاستروجين. وبما إن هرمون الاستروجين ممكن يكون فيه نقص أو نتيجة لقلة الحركة ما بيتمش تكسير هرمون التستوستيرون، وبالذات في جسم النساء، وبالتالي ده بيبقى فيه إلا في هرمون الاستروجين اللي بيحسن مظهر الجلد وبيديله المظهر الطفولي الناعم. وبتكون النتيجة ظهور هذه التقرنات الشعرية وهذه الالتهابات، نتيجة لأن التستوستيرون بيبقى له فعل أكبر.